الحلم كان في المسطرة، والعلم مش ورقة وقلم. نبيل قهاوي في جامعة اتخرجت، الكرسي ده من هندسة، والكرسي ده كان من حقوق، والعلم مرمي في كل سوق. الركع اللي قال له سوق وهو ساق وساد فيها الهبل. لسه سنينك قد صوابع كف ايدي، نقص طابع منها كمان. بفرح لما بشوف الضحكة رسمك وشك قمر الليل. انت لوحدك تبقى منور، تموت زي المرضى كتير. افرح جدا واقف جنبك وارسم كلب واقلد فيل، وارسم سمكه في وسط الميه، ومامتك ترسم ليك شمسيه، ونطلب منك تنطق اسم حاجات في الصوره، وبيخرج منك احلى كلام. طبعا كل حروفك ضعف، ما بتنطقش الكلمه سليمه، بس بنضحك جنب الضحكه اللي بتضحكها. اسفين جدا، ما بنعرفش بتضحك ليه. وما بنشوفك قاعد لوحدك ناسي الدنيا وناسي الناس، أنا ما دايما ماسكه في إيدك. ما بترسمش في لوحتك دايما غير حيوان. عندك حق، أنت إزاي ترسم إنسان؟ كل خيانة وغدر وظلم ودنيا سواد. وما بشوف الدمعة في عينك من غير ما أعرف إيه أزمتها، بتعب جدا من قرايتك، وأقعد أفكر إيه اللي مضايقك. خايف جدا حد يضايقك وانا معرفش. طب صحيح هتقول ازاي؟ سكر دايق وسط الشاي، لا بيتكلم ولا بيعبر غير بعياط. اخرج بس اتضايق فينا برسمه جميله في وسط الحيط، واخر حلمك كيس الشيبسي اللي بنجري المنع فيه. انا مش سايبك، انا حد مراقبك صبح وليل، مخبر بس النوبة شريف. قولوا لساني ببقه هينطق وانا هقطع لساني بسيف.